عن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران، تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة. وجوه يومئذ خاشعة. عاملة ناصبة. عاملة ناصبة. تصلى نارا حامية. تصلى نارا حامية. نفخم الصاد. تصلى نارا حامية. تصلى نارا حامية. تصلى نارا حامية. تصلى نارا حامية. تسقى من عين آنية. تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة. وجوه يومئذ ناعمة. لسعيها راضية. لسعيها راضية. في جنة عالية. في جنة عالية. ما اسمع الهاء. في جنة عالية. في جنة عالية. لا تسمع فيها لاغية. لا تسمع فيها لاغية. الحرف المفخم إذا كان مكسور يكون أقل تفخيما. لا تسمع فيها لاغية. لا تسمع فيها لاغية. أيوة، يعني مو لاغية، لا، لا تسمع فيها لاغية. لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية. فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة. فيها سرر مرفوعة. غنة. فيها سرر مرفوعة. فيها سرر مرفوعة. مرفوعة لا، مرفوعة. فيها سرر مرفوعة. فيها سرر مرفوعة. وأكواب موضوعة. وأكواب موضوعة. ونمارق مصفوفة. ونمارق مصفوفة. وزرابي مبثوثة. وزرابي مبثوثة. وزرابي مبثوثة. وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. مو الإبل، الإيبي، الباء مكسورة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. وإلى السماء كيف رفعت. وإلى السماء
رفعت مدوا أكثر 4 حركات. وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت سطحت لا في سين مو صاد. وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت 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 فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر بدون مد احنا قاعد نقصر. فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر نرقق الراء هني. فذكر إنما أنت مذكر بدون قلقلة. فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم مو ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم. نبي نساوي بين مقادير الغنن ثم وإن. ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم. أحسنتم جزاكم الله خير. خلونا معا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة الغاشية. من الأخطاء التي نقع فيها في هذه السورة تسقى من عين آنية. لا تقول تسقى من عين آنية، لا، تسقى من عين آنية. كذلك لا تسمع فيها لاغية. لا تقول لاغية ولا تقول لاقية، لا، لاغية. غين مفخمة لكنها مكسورة فتكون في أدنى مراتبها، أدنى مراتب التفخيم. فيها سرر مرفوعة. سرر مرفوعة. الراءات هني كلها مفخمة. سرر مرفوعة وأكواب. وأكواب لا، وأكواب. وأكواب موضوعة. وزرابي مبثوثة. لا تقول وزرابي بدون تشديد، لا، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون. لا تقول أفلا، لا، أفلا ينظرون. وضح السؤال فيها. أفلا ينظرون. أفلا ينظرون إلى الإبل. إبلي. الباء هنا عليها كسرة مو إسكان. لا تقول الإبل، لا، الإبل. إلى الإبل كيف خلقت. كذلك من الأخطاء وإلى الأرض كيف سطحت. هني سين مو صاد. لا تقول سطحت، قول سطحت. نكتفي بهذا القدر ونشوفكم على خير إن شاء الله في الحلقة القادمة.